أنا قاعد أسجل فيديو أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الله فيديو جديد وحلقة جديدة من اللي هو ميمز رأس صفارة الإنذار يا شباب. طبعا اليوم راح نلعب ميمز رأس صفارة الإنذار. نلعب راح نسوي ميمز رأس صفارة الإنذار، وبسم الله نبدأ. طبعا قبل ما نبدأ إن شاء الله ينمر إنكم قدها وقدودها. لا تنسى شيء واحد، اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. بقرب شهر 17 وحنا ما وصلنا. اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس والكومنت المفضل عشان نشوف كومنتاتكم. بسم الله نبدأ مع أول ميمز. هذا ونشوف. Loaned it to Nash. He must have had it when he... خلوها من لقطة حق الديناصور سبايدر للقطة مرعبة. راح فيها. كيف نروح المقطع اللي بعده؟ ايوه العب. لا يهمك شيء هو المقطع اللي بعده. مايكل جاكسون. شباب هذا مايكل جاكسون. لا حد يقول زي كذا. تحريات تشوف المقاطع وراح تشوف.